قصيدة للامام علي سلام الله عليه. نعم. وما قرأتها كاملة، اليوم نطالبك بها تقراها كاملة. راح اقرا لك التكملة فقط. علي بغض النظر عن كل ما قيل، علي ما اروعك في كل الاحوال، الله، في كل المواقف انت قنديل، نحطك على الرقاب تصير سكين، نحطك الله. على الخدود تصير منديل، الله. نحطك بالاسلام تصير قرآن، نحطك بالمسيح تصير انجيل، نحطك بالسلم نلقاك عصفور، نحطك بالحرب نلقاك أبابيل. اذا سالوني علل ما علي شلون، انا للمو علي ما لاقي تعليل. الله. علي معمورة جنك واحنا ارجاع، كل من عنده شيء بس انت اشياء. علي معمورة جنك واحنا ارجاع، كل من عنده شيء بس انت اشياء. انا ادري الاناء ينضح بما فيه، وانت يا علي تنضح بالإناء. ايل تشبه محمد بالشكل حيل، مثل الشبه بين الضاد والضاء. علي حروفك جفر ما إلها تفسير، مو من الألف للياء يا يا. السفن ترسع لضفة علمك تشيل، علي أنت علي لو أنت ميناء. يا لولا يصير شربك يا أبو حسين، أكو عندك سوالف جنهن الماء، ما عندك وسط ضمن الخيارات، وبد مو دبلوماسي بحل الأشياء. من تريد أنت شي لو إي لو إي، ما تقول أنت بد لو إي لو لا. يا لولا يصير شربك يا أبو حسين، أكو عندك سوالف جنهن الماء، ما عندك وسط ضمن الخيارات، وبد مو دبلوماسي بحل الأشياء. من تريد أنت شي لو إي لو إي، ما تقول أنت بد لو إي لو لا. علي بالحرب كلش أنت أعصاب، التفاهم ماكو بي وياك جدوى، وحقهم ترى من عندك يضوجون، لأنك يا علي ما تنطي عطوة. خصومك بالحرب لو بيك يدرون تاخذ رشوة كان انطوك رشوة. الله. علي بالحرب كلش انت اعصاب، التفاهم ماكو بي وياك جدوى، وحقهم ترى من عندك يضوجون، لانك يا علي ما تنطي عطوه. خصومك بالحرب لو بيك يدرون تاخذ رشوة كان انطوك رشوة. بالعروة الوثقى اختلفوا هواي، وكل من بالراي يدلي دلوه. اريد افهم شلون اختلفوا بهاي، منو غيرك ثقة وياه هو عروة. الله عليك، الله، الله عليك، الله عليك.